ዜና መጽሔት سلام طعنا بلنا كبرات سماعتنا ازي 104.4 راديو اف ام مغلقيو زينا مزيد فليملو زينا تاتنا قدمه مجمرنا قندينه تاسينا خنسمعكم حزب تግራይ كلهم عقمتاتو كبتنون حدنتو كلحلحن ويشتاويان قداماوين حيلتات الناس روح كم زركبون نزي نمبدا هبه زغبرو صعرتات دما 104.4 راديو في مغله كما ميديا حيال صعرتات يغبر كم زلو امخاري بوليتيكاو غدايات كنتيبا كتما مغلن اكابي بورد 104.4 راديو في مغلن ايتا ابراهام اره حبيروم عب وردا إيروب زاجيد زناب بزيم زنابو لعلي سوسان كلتان شح انسات نحزرات قلب تقالعين إلو كوميتي كرمة متنقطع وردا إيروب بزعوا حالوات حزبن هاجرن زقدسن زحسبن زيغا انصار سرعة بلصقنا بحفرات كمكتي قبايلهم بوليتيكنيا ايتا لدتو اياليو كاب زيناتاتو صادما حبرات منقصات امريكان سعود عربن نهاجر وشمت عرب يورانيم كتعبي زخل تاريخاو سممع كم سفرارمو بي بي سي افليتو نايزولن كالوتن زيناتات نباخم نافصحنا ميري دومز كيدانه زغاي بمداي تكنيك دما لولا ورانا حفرناكم كنصنحنا سناي مكتتال فلما حصرت زيناتات كان قدم بيت مخري وردا بورا تشلنا شمت وانا محداري بملؤ دمصي اصدقو بيت مخري وردا بورا تشلنا وانا محدار خوينم نستشمو تغادالاي سلطانو نغوس بملؤ دمص اصدقو قال محلا بمفصام دما الله سرحم جميرم الله وانا محداري وردا بورا تشلنا زنبرو تغادالاي برهانه قبر مريم منتخونو بسراح زوور سلاستغيرو ببيت مخري وردا امرارحن عبيت عدن توكلتي محبرسبن كالوت زملكتهم اكلتن ابسترخبلو بخبرن بمسكانان تسنيم كبل ركبن حبريتان وردا بورا تشلنا صبتيبو أبا وردا رايا عزو زلو حسرت زناب كاسعو زخيل حدقا درقي نمنكاي طب زبالت زناب نابا قرات حرستا يكتاتو سرحة تميلاي ماي كابا موغان بتوسخي 700 ولمعات مسنوتا وردا ببرع زراتي كشفن كمستقبرة زفر قطبات وردا أفليتو أبا وردا رايا عزبو لعلي 3.6 هكتار مريت بعبيتن أنا أشتين إن بسترات زلم علمات مسنو عب زمن مهرتي كلتاشن 18 عام تمرد كاب زتحرسة لعلي إسران شدوش تنشحن شوعات 200 هكتار لعل 15 هكتار بزرقي كم استشفنا زحبرو عب بيت صحفة زفر قطبة أتاوردا متحابر لمعات زرعتن هورتي كالتشرن ايت زمو هفتو أبتع وردا بسنكي أقات مزل الحسرة زناب اتي لعلي 19 هكتار كاب تقمو تأخم زخنة عبيرام كما جلزايت زمو بتقاتي مزل حسرة زناب كاسع الزخيل حدقا دركين منكاي أبتا وردات زبالة زناب نابقرات حرستاي كوعل على 3,400 هكتار مريت سقنا زالا 4,700 حدش زالا سرحت ملاي ماي تساريحي يلوم بتوسخي أبتا وردا بمسنو كاب زلم علمعات 700 ببرعي زرعتي كشفن كم استقبرن توسخي 3,150 هكتار بدقا في مسنو كلمع الناس حكم زلو ايت زمو قليتهم ريتهم زهو قلا حرستو تتاوردا بوغنم بسنكي زل حزر السناب أبا زراتهم كبير كيسارا كم زقتمومن أبا مسنو يلمعوا بزلو المعترمة مسمت سسارن زي ممتتانن عداقات زاميدو نكسارا يقالوا مهلاومن منقستي زلوهم تقم نمفتاح تمتي وكسرح كم زقبا حابيرم حرستاي وردا راي عزبو بسنكي اتأكد امزلو حزرات الزناب ككات موزغل دركين متصوار أب مسنو لمعاتو أب برعي زرعتن قلتفهم بوحد ماي تزريهم فرات كبو أب زغلو زرعتي كرباربن عرسو نعرسو زقبرو دقاف كتأنخرن أي تزمو تقوي عم كبل دمتو يعني تقراي تسبتيبو بيت مزاجا كتما مغني بزرخبا وشت أو أتوتابيلو حتو مسرة لمعات نباري حبر السب أتا كتما نمملاس يسرح ملو حبيرو
مكيد سراح بيت مزاججا كتما مخني أي تحقوس جرز جير أبي سراح التابعات مزاججا بيت مزاججا كتما مخني زركابا جنزب أبي لما عتتا كتما نموعد مس هزبي بمتحبار استفلالو سراح التعميمي لهم بيت مزاججا كتما مخني أبي كلتشن 17 عام تمرد نتشعتم بيتن كلتن سدرا سواءتن حربنياتاتن تعدل مريت أبي كلتشن 18 عام تمرد كاب وجداوي أتاوي بزرخبو حافتي بر 170 مليون كحسا مريت كخفل 4 ترانسفورمر حيل إلكتريك أب زرليوم كبابتات كتكلو ببر 6.8 مليون سرحتي كونكريت مخدن مقلي وحج كهنت كم زقبرة حلافي اتبيت مزاججا ايت حقوس كبر اكزابير حبيرم هذا كلتشن 10 متمرات مس يونيفرسيتي مغلب متحببار سرحت مكل خلو حج من قد مخنا على جين مهنات 3.5 كيلومتر سرحت اسفلت من قدين مهنات هذا استعدل مريت مسرة المعات مملا كم استتلمه ايت حقوس قريزهم اتبيت مزاججا ابتا كتمات ابا مرسا زركب كلتا 239.5 متر زنوحاتو مقلي وحج كفوت مخدن زي تسرحلو بمصنحو ننبرتي انكي حدقا بمخان نقودات أكال يساتحهم زنبرا تأقم ببر 6.8 مليون وزعي كهنت قلو كمستقبرة متحابر كيد سراح مسارة لمعات اتا كتما ايتا أبرا بلاي حبيرهم نبرتي تاتافيا بوغنم قدمي كدان مقلي وحج مسرحو كبير سقات حدقا كم زنبرهم حاليفو دما هزانات تخابي نافت مقلي وحج يصرفون قوداتي بزحومن كم زنبرا بوحج أبيلو نافتي كبابي ممت زنبرا قحاف تانكيت عنا يخونم كم زنبرا حبيرهم بتوسخي أبا حاولتي فولي بوتا دارغا غالا ناب كتما كاب زاتو حيل إلكتريك أتيو زيت أنحى كبابي حيل إلكتريك نمئتاو زخقلو حدا نتبخلت كيلومتر زرقح بالون تخلا ترانسفورمر كم زيتوغنة أبريوم قبل دمزو يعني تقراي تبزيبو زينا مزيتنا النغزليو أبا وردا إيروب زاقيد زناب زي مزنابو لعلى سسان كلتن شحنسات نحزرات كلف تغالي عنيلو كوميتي قدما متنقاطها وردا إيروب أبا شدشتات أباتات اتا وردا زركب 778 هكتار تحراسي مريت زبقال اخلي كم زيبلون قلطيفهم زباصحو زراعتي بمتقللاش داقم زرق الخونتات نممچچاو صعري يقبر مهلون أبال أمرار حقت كوميتين بعلم يحرشا بيت صحفة زفر قطبا اتا وردا ايت حيش هايلو قليصهم أفتا وردا نزقاطم حزرات قلب انسسات نمقلال منقساون زي منقساون أكلات قلطيفهم زباصحو مروصات علي سرن قلب انسسان حاجز نخقبرون صاوعي تغريبون هيوت اتن انساتنا مدحن لعلي 37.5 طن قلب انسات كم زدل دما ايت حيش حبيرم قبل تلفزيون تكرايو صبتيبو أبا وردا أسقدت أبا سلام وفري حملوهي لمعات نقطباوي هلونان دحنتن بزبل مريح جرحو لعلي 4 حدن شح فلستات كم ستقلو زفر قطبا وردا أسقدا حبيرو أفزي وفرت خلاص ترخبو أما حدار وردا أسقدا أي تزرعي هاي لكم زبلو سرحة تود سبب مسافة تفترو استاساسر بمخانو زبروسون زبادومن كوابتات نبا نور نمملاسن حملوهي لمعات المفتارن أبا وفرت خلا فلسي كله أسرو كعرفي قبايلو يغن مبر بعمتو فلسي بمتكال راح حويت صافت تفترو كرقاقت أي كألن زبالو اتهم أم حداري تتقلو فلستات ببجيزيو قبو حلوان كنن مقبار كم زدلي أغنزيبهم حيلتات زدها تقراي ون زبع حزبو من عدو من كابا مخان بالزلالة أبا كل مداي لمعاز قبرو وزلو تساتفو اتهم وانا محداري مسكنو مغريبو أبا حلوف جزيات زرعنايو ناي حفتي تفتقو لمعات باستفلالي مقنات أبزي زلناي عدم خوينا سيئنا يمينا زبلو أزازي آرمي 10 شعات تقرالاي تادس قبر ماريم سلزي أبزي كرب عمتات حفتي تفتقو أبا محواي تجاميرم زلو تصبوعات سرحتي تتأناخيرم كقدسلون كم سراو الدماء قدم قبل مس هزب خوينم نالمعو كم زمتون كم زلون نقدسالون أتأناخيرم كم زقدسلون أرديهم مختل وانا محدارن حلفي زفر قطبان ورداس كده ايتا فساهيلو بقريوم ابزع عمت ابا منقستاون ولكان فلسي طابعتات حدا مليون فلسي كم سدالو بمقلات كابا بحت ورحي حاملة خلتشن 18 متمرد جميرو ابا 15 طابعتات بنزا وفرع كاب احمد الماين ابا استقدبو 35 مفاسات نقطوا وربحا زوعلون كالوتن لعلت 990 شح فلسطات كم ستدخلو حبيرو
ተሳተፍቲ እቲ ተኸላፈልቲ ብወገኖም ከባብታት ዳግም ንምሕዋይ በብዓመቱ ተኽሊ ካብ ምትካል ብዘለለ ኣድላይ ሓለዋን ክንክንን ከም ዝገብሩ ኣረዲኦም ክብል ሓበሬታን ርክብን ወረዳ ኣስገደ ጸብጺቡ ኣብ ከተማ ሸራሮ 1592 ብጥሙር ጥዕና ሞዴል ዝኾነ መራሒ ስድራ ተመሪቑ ቤት ጽሕፈት ጥዕና ከተማ ሸራሮ ነቲ ሕዚ ኣጋጢምና ዘሎ ዕጽዋን ክባን መኪትካ ንምውፃእ 18 ኮምፖነንት ጥሙር ጥዕና ኣብ ሕድሕድ መራሒ ስድራ ብምትእትታው ተግባራዊ ምግባር ከም ዘድሊ ትኩረት ሂቡ ክሰርሐሉ ከም ዝጸንሐ ተገሊጹ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ጥዕናታ ከተማ ኣይተ ታኽልታ ሰፋ ከም ዝበልዎ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ጉንበት ስራሕቲ ጥሙር ጥዕና ናብ ቅድሚ ጄኖሳይድ ኩናት ክንምልሶ ኣለና ኢልና ናይ ህዝቢ ምልዓል ከም ዘካየድና ዝፍለጥ ኮይኑ እቲ ሰራሕተኛ ቤት ጽሕፈት ጥዕና ኣመራርሓን ህዝብን ይከኣል ኢሉ ናብ ስራሕ ከም ዝኣተወ ይዝከር ኢሎም በቲ ዝወፀ ትልሚ መሰረት 18 ኮምፖነንት ጥሙር ጥዕና ብምትእትታው ከም ከተማ 1592 ሞዴል መራሕቲ ስድራ ንምረቓ በቂዖም ኣለዉ ዝበሉ እቶም ሓላፊ እዞም ሞዴል መራሕቲ ስድራ ብኣንጻር ጣብያ ክርአ ከሎ ጣብያ ሓየሎም 711 ጣብያ ሰድር 350 ጣብያ ሙሴ 315 ጣብያ ኣልጋንሽ ድማ 216 ከም ዝኾኑ ሓቢሮም እዚ ስራሕቲ ምክልኻል ሕማማት ናብ ሕድሕድ መራሒ ስድራ ብምትእትታው ሚታዊ ሞዴል ንክኸውን ኣበርቲዕኻ ምስራሕ ከም ዘድሊ ብምዝኽኻር ነቶም ሞዴል መራሕቲ ስድራ ናይ ኣፍልጦ ሰርቲፊኬት ተዋሂቦም ይክብል ሓበሬታን ርክብን ከተማ ሸራሮ ጸብጺቡ ናብ ዜናታት ወጻእ ሰጊርና حبرات منقصات أمريكان سعود عربن نهجرة وشمت عرب يورانيم كتعبي زقل تاريخه وسممع كمستفرارمو BBC أفليتو ሚኒስትሪ ጸዓት ኣሜሪካ እቲ ሰላማዊ ስምምዕ መትሕብባር ኒውክሌር ተባሂሉ ዝግለጽ ስምምዕ ኩባንያታት ኣሜሪካ ካብ ፕሮግራም ጸዓት ስዑድ ዓረብ ተጠቀምቲ ክኾና ዘኽእል ምዃኑ ገሊጹ እቲ ዝማዕበለ ዩራኒየም ከም ነዳዲ ንመመንጨዊ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ዝውዕል ኮይኑ ኒውክሌራዊ ቦምባታት ንምስራሕ ክውዕል ይኽእል ዝበለ እቲ ጸብጻብ እዚ ኣብቲ ዘይርጉእ ዞባ ሓደጋ ምብጻሕ ኒውክሌር ከስዕብ ከም ዝኽእል ክኢላታት ምግላጾም BBC ጸብጺቡ عطوقات يمن أبا دوباو سعود عرب أبا زركم معروف نفرتي ناجران بسبب ألو نفرت متقعد كم زفتسمة وهو قال وتادرا وحيلي حوتي يحيى ساري قاليزو وهو قال وتادرا وحيلي حوتي يحيى ساري أب تويتر قطو أب زهابو مقلتي اتي متقعتي علامو كم زوقع حبيرو منقستي سعود عرب بزعبات متقعتي زاقير رئيتو هافن زبالتو وهو قال سبال ونفرتي سعود عرب أبا العليق زاتات يمن زخنا سادان حاجاهن كل أير تحسن بمتاو عصفاو ملاش كم زهبا قريزو أبا قطع لزفتم تحسد كل أير يمن قبر ملسي كي حبكا زحلف قداي أي كونن كبل دماءتي وهابق قال وتادرا وحيلو حوتي مقلاتو BBC تبتبو زي 104.4 راديو FM مقاليو زينا متيتنا قطول زركبو بزرزر ناب نقربهم زيناتات كنساكر حزب تግራይ كلهم عقمتاتو كبتنون حدبنتو كلحلحن وشتاون قداماون حيلتات إنا سرحو كم زركبون نزي نمبدا عب زقبرو تعرتات دما 104.4 راديو FM مقاله كميديا حيال تعرتات يقبر كم زلو أما خاري بوليتكا وقدات كنتيبا كتما مقالن أكابي بورد 104.4 راديو FM مقالن أيتا أبرها أمارة حبيرون أيتا أبرها أمارة نزقلسو 104.4 راديو FM مقاله فانو تلفزيون كم زجمر من محدار كتما مقاله أم مدلاو كم زلو بمفسار نحفشاو سرحة تتكالن كتزلت عن فتاتنا ملكيتهم أبي زهو مبرهي تسفايت زقاو 104.4 راديو FM مقاله فنو تلفزيون خجمبر محدار كتما مقاله أدلاي زبالة قدمه مدلاو كم زقبر زقلسو أما خاري بوليتكاو قدات كنتبا كتما مقالن أكاو بورد 104.4 راديو FM مقاله أيت أبرهامارم معول عدين مهناس قدام مديا عزز مخانو ترديناس عنطو فترتي مدياتاتا بمتنخارن معباين كنسرح يقبا زبال خوينم بزياب بالخادم مهلوات اندحنة نزب سقران مرقاز مدياتاتا برتعن كسرحا يقبا إلهم
حيال ميديا أو زوازي تصنع فترة ميدياتات تجري كترن كونن الله لازم خازون كم زين مسلو ناي حزب تجري بهراوي تكالات حدا خا اف ام مقالة ناي مقالة راح يكون ناي ملا حزب تجري تكال مقالنا قمتو كلنا نفولتو وانا ختمها ناي تجرينا ناي مساي عدل حزب تجري ونا قمة أتيغا ميديا اف ام مقالة نوح بحثير بمأخلاي في صوم مدوات مازينكا تتكال زعابيلو مزحيلو كونتات ناي مفتار صراحتي تتناخرون خدو كم كتما من محداريهم دم بورد مرارحن عندهم مانجمنت نايتي تكالن او حدا مردا له مالك كاوزي توجسنا حجي تزكاي زلو ناي متقالل جمجام كم حدا سكرين بورد وكا منطري تطقمنا نقصالي كحيل لحركون تكالزي بحيل سب كتناخر له بتكنولوجي كتناخر له اتزنورو ناي راديو شيفانون كاوصينا ناي تلفزيون زعابيلو صراحتي كجمر نزي زخل نا تلفزيون زسغاغر ناي كلمه بلاو صراحتي بلانون بوخم عراره نزي زدل ريسورس نزي زدل حيل سبون بقصالي كما احنا مالو نخيل زول اب بوينت اوف ديسكشن كوينو كم بوردون ناتمايتنا لو خم زغبو نغرون سرحنا بتوسخ دم ايتا برهان العلي 17 عامتات براديو صنح 140 تبعت راديو في مغله ناب تلفزيون مسغار تحنصصلو راي اب شتون ببقعين سرح كم زلو بمحبار اب ميديا نغبرو قالسي بمبراخ مختنان معوات برتنا نسرح يغبا كبلو حبيرم كم كتما محدارون زي كم مرحله ديسكس زغورنا النغري سلاز بوصالي اف ام مغله ناب تلفزيون زعبيلو ناي كلمه بلا صراحتي كجمر منقصاصات جمر له سو زو خمس مساله منقصاص حساب عود كونت خوينو ناي ملا نباري كتما مقاله سبابتي غادو ابز تفالالي عود صراحتي بمنقصاو يكون زي منقصاو تكلا لا تختماتات ملا نباري حزبنان ملا حزبراين زتكال زي تناخر نا تلفزيون عوي شفانا خنصفح تግራይ ዝኾነ ዓይነት ቀውሲ ዘይናወጽ ናይ ሚድያ ዓቕሚ ወኒና እውን ክትወጽእ እዚ ከም ሓደ ዓብይ ግንባር ተወሲዱ ሃርድ ፓወር ናይ ሰራዊት ምሕያል صوت باور كات ناي ميديا عام محيال سلازي خونه نزي قمتاتنا إنا نخي زلنا سلازي عام تقلتشين 10 شعتن إذا خمس مثلا بتلفزيون ناي معي صراحتي صدر بصدري أخذنا قلنا مختنا ثم ختنا ون عبيد الوانا فترة أو كل قاعات ناي مسفحن وفحن ناي درجو ناي معي صراحتي ون قلنا ثم ختنا أتنا خيرنا نوصل للخناتات في الطرز اللي تي حسابن أمنتنا ناي مرحنا مكايد صراحة 140 تبعت راديو في مغلا أي تزمن فس قدس في السحاب وقنم أتتكال أبز حصر أوان فنو تلفزيون مجمار أبز قبرو صاري مولا أمرارحان سوميان سرحتنياتات تتكال جامم كبركتي قباز بالخوينم من محضار كتما مقالة بوغنو 140 تبعت راديو في مغلا معبايز وصد زلو تبقسو زن أدمخانو قلي صوم أوز عامة زي تلمنا مسارة غيرنا خنصرحو تلمنا وانت مالاخي تزلو يلوون بأكبر دون بسمحة في المدقة مسابعين لنا وزحالة قدمت نايت ختما عبيتي تلمتات رودماب صديقي رودماب تصدقت له أكل نايت تكال وكلفت مرارحاني رأي حادة تابز صدقات ريدي في مقالنا بتلفزيون تعبنا مقبار أصدقنا واتينا هنا يا تصدق أزوج الشعوب بتزملكت أكل المال الله تغير له سو حزي تابز أصل واحد جميرنا نبتقبرنا أتقوله حادة أكل تشين 10 تشعتن ريدي في مقالة خبيلة أنا تلفزيون توصل كتمانا بزلوا ناي تلفزيون ثلاثة له تقرأ تلفزيون له دمس ويانا له حاديو نايت الميديا مرار حب مزرة نايو على أير وسيلو حد سير جزية مثل ختمانا كل مداي منقصاص ختمانا نحورت سبت بصحي نمقبار نسرح له تحت يكون 10 شعات المال بيت صحفة لمعت توت كفلا كتما قدامي ويانا كبه كرمتاو توت زاقيد لعلسسان كلتا مليون بركم زاكبه حلفيت بيت صحفة ويزورو معرفة باي حبيرة كرمتاوي مدبات بيت صحفة بزقباء نمعوات تفلالي تعرتات يقبر كم زلو زقالتا ويزورو معرف حبرت سب نزي تردئو وشتاوي عاقم تقراي اب مقلبات الجامكو في تلابين كيروس حدش بيت صحفة لمعات توت كفلا كتما قدامي ويانا كاب خرمتاو توت ورح حملة 9 مليون نمأكابة المكامز حاجة زقالت حلافيت بيت صحفة ويزورو معرفة باي زاقيد دما لعلي سسان 3 مليون بركمز أكبة قليتن كسكع هذا خفيلو زلو ناي درجالة كاو 3760 شومانتن نقادايو كاو زيستأكبه 4 مليون شومانتن 239 750 بر أكيمنان هنا كام مكاريتي استخفلو 790 شومانتنيو كاو زيستأكبه 21 مليون 296 430 بر تأكيو له سلازي أتقل لخطريو خلها برش عين خريو خله كافت ناي حلفات حزون نقاداي ناي زي مختات عبيت أقامات هو يوم مسلم مع تدمير كخاب سلست مع تعرف النازله تعالى لتزولو ناي درجالن مكاريتن زخفلن بجنزو عين خريو خلنا دمر سايكل مليون 36 شحن 280 شومنتن نطوي سواء حدا تي خاو غزخراي كاو نقد كان اي غزخراي اسرح
1 ሚሊዮን ነይራ ቲ ካብቲ 9 ሚሊዮን ግን ልዕሊ 2 ሚሊዮን ድምር ተኣኪቡ እንሆ ማለት እዩ ኣብ ምእካብ ግብሪ 2018-19 ዕውታት ስራሕቲ ንምስራሕ ብርክት ዝበሉ ጎስጓሳትን ምልዓላትን ከም ዝተሰርሑ ዝገለጻ ወይዘሮ ምዕራፍ ይኹን ዳኣንበር ሕዝቡን ብርክት ዝበለ ዘይኸተተ ነጋዳይ ከም ዘሎ ገሊጸን ተናኣሰይ ሕድ ገዛ ተንኳሕኳሕ ግብሪ ክኸፍል ንግዲ ፍቃዱ ክሕድስ ናይ ንግዲ ናይ ቤት መዘጋጃ ምሕዳስ ንግዲ እውን ሰለስቲኦም መዳርክቲ ኣካላት ኣሳሲሮም ስለ ዝኸዱ ያው ብርክት ዝበለ ሰብ ኣጣይሽና በብናቅጥኡ 9 ናቅጣታት እውን ሰብ ኣሳይን ተገይሩ ናይ ምልዓል ስራሕ ተሰሪሕሉ ነይሩ እዩ ማለት ሓዚ ተኣዩ ትጸገም ዝብል ሓደ ማለት ዕለት 28 ኮይና ኢና ንዛረብ ዘለና ሎም ማሕንቲ ንእሽተይ ጸገማት ዘንሆ ኣፍቲ ነጋዳይ ማለት ጸገማት ይሰርሐሉ የርክወሉ እየ ዝብል ዓበይቲ ጸገማት ተሓሳሳታት ኣፍቲ ነጋዳይ ንሄ ይሕዝቡ ግዜ የለና እንዶ ዝብል ንሄዩ ብርግጽ ሎም ዕለት 28 ኮይና ኢና ንውጋ ዘለና ትግዜ እውን ሕዚ ዳርጋ ናተጠናቀዩ ካውሰይ ካፍቲ ባይታ ሓደ ዝንባለታት እውን ክወሰኽ ይኾን ይማዓልቲ ጋና እንድዩ ትግራይ ብኩሉ መደብ ዓሳ ትኽለሉን ውሽጣዊ ዓቕማት ተዕብየሉን ከይድን ኸሉ ክራምታዊ መደባት ቤት ጽሕፈት ድማ ብዝግባእ ንምዕዋት ዝተፈላለዩ ጻዕርሳት ይግበር ከም ዘሎ ዝገለጻ ወይዘሮ ምዕራፍ ነዚ ተረዲኡ ነጋዳይን ካልኦት ዝምልከቶም ኣካላትን ውሽጣዊ ዓቕሚ ትግራይ ኣብ ምጉልባት እጃሞም ከወፍዩ ተላብየን كل محارسنا جن نور لنا إنا من سرحتنا ما هي زي خفالة لساعات كلهم لمعتات أطوزول لساعات إلوون كافت زنارة أتعلى العزوان كبانون نور لنا إنا أنا خالي سقمت تاتو صدر له نتاتي جومي رزلتنا فدرال منقستون سلازم زي خنت خوين نحنا بعلنا كله حدا عينة التحساس وحزنا بزعبا كنا تتجراي أكنا تتبجتنا كنا تتهلواتنا جن كله تجراي حدا خوينه ببزوفر له جام هو زان قديته هو زان يعني قلنا لهم الأختي بزعبا هلواتن حزبن هاجرن زقدسن زحسبن زيغا انصار سرعت بلصقنا بحفرت كمكتي قبايلهم بوليتيكينيا ايتا لدوتا ياليو ايتا لدوتا وسيقوم كم زقلصو اتي سرعت نحسابن حوارون لمقبات اتي استجمرت امرت كتناقر يقبا قبلو تزاريبهم كابا محبراو ميديان كالوتن استوسد حبريتا مسارحتنا مير دموز بخمس سعب اواديدات ولا سرعت بلصقنا اب منغو حزبታት سلامون ጥንኩርን ረክብነ ከይፈጠር በስተፈለይ አገባብ ዘሰርሕ ዝነበረን ዘሎን ከም ዝኾነን ኩናትን ወረኹናትን ኣብ መላእት ሃገር በዝበሃል መልክዑ እና ጻሕተረ እድመ ስልጣኑ ንምንዋሕ ቀትርን ለይትን እና ሰርሐ ዘሎ ምዃኑን ሕዝውን ከም ልማዱ ኩናት በመኽፋት ዝሓሰቦ ከተግበር ዋላኳን ተፈተነ ኮይኑ ግን ካብ ሕልፉ ዘተፈለይ ውጽኢት ዘመዝግበለ ኩነት ፍጹም ክሉ ከም ዘይከል ፖለቲከኛ አይተ ልደቱ አያሌው ተዛሪቦም ጦርነት ቢቆም ደግሞ ያገዛ እስከ ስልጣን ከስልጣን ተወግዶ ዘላቂ ዘላቂ ሰላም ካልመጣ የማናችንም ችግር ከመልካም አስተዳደር ጥያቄ እስከ በራስ የመወሰን ጥያቄ ድረስ አንዳቸው መልስ ያገዛዝ አንድ ቀን በስልጣን ላይ ባደረጉት የኢትዮጵያ ሕዝብና ኢትዮጵያ መፍረሳቸው አይቀርም እየፈጠረ ነው። በምንም ተአምር ይሄ መንግስት በስልጣን ላይ መቀጠል የለበትም። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጦርነት ማሸነፍ ይችላል። በስልጣን ላይ ያለውን አገዛዝ በሚመለከት ተማመን ላይ የተደረሰበት መሆኑ በጣም ጠቃሚ ነገር ነው የሚመስለኝ። የኢትዮጵያ መንግስት ተዋምቶ የሚያሸንፈው ጦርነት በፍጹም የለም። ሰራዊት መከላከያ ኢትዮጵያ ቀደም ክብል ምስ ብርክት ዝበሉ ሀገራት ጥምረት በመፍጣር ዘካይዶም አውደ ኩናቱን ከዕወት አይካለን ዝበሉ አይተ ልደቱ አያሌው ስርዓት ብልጽግና ተቃሊስካ ካብ ስልጣኑ እንተዘይ ወሪዱ ጸገማትና ክፍትሕ ኢልካ ምሕሳብ ዘተጋገየ ርድኢቱ ክብሉ ሓቢሮም እርስ በርስ አይተያዩ ተብሎ አይገናኙም ተብሎ ይታሰቡ የነበሩ ሰዎች ይህን ነገር በጋራ ቆመን ካልታገል በስተቀር አንወጣውም የሚል አስተሳሰብ ሁሉ ዘንድ እየተፈጠረ ነው። ይሄ ቀላል እድገት ነው፣ ቀላል ነው ብዬ አልወስድም። አንጻር ስርዓት ብልጽግና ጥምረት ዝፈጠሩ አካላት ነቲ ስርዓት ካብ ስልጣኑ ከውርድዎ ከም ዝኽእሉን ሓበራዊ ጸላኢ ብሓባር ኮይንካ ካብ ምቅላስ ወጻኢ ካልእ መማርጺ ከም ዘየለን እዚ ኣተሓሳስባ ድማ ብኩሉ ወገን እንተደኣ ሓልዩን ተጠናኺሩ እንተደኣ ቀጺሉን ርኡይ ዝኾነ ውጽኢት ከምጽእ ዝኽእል እዩ ክብሉ ፖለቲከኛ አይተ ልደቱ አያሌው ገሊጾም ይሄ መንግስት በስልጣን ላይ እስከቀጠለ ድረስ ከአንድ ቀውስ ወደ ሌላ ቀውስ ይሸጋገራለን እንጂ የሚፈታ ችግር የለም። ስለዚህ የጨፈጨፈ ያለ ህዝብ የማንንም ህዝብ መብት ሊያከብር አይችልም። ስለዚህ ከዚህ በኋላ አክብር ያለው ጥያቄ መልሻለሁ ብሎ የሚታመን መንግስት አለ። በሰላማዊ ህዝባዊ ቤተኝነት ስም ሰዎች የማይጎዱበት፣ ሰዎች የማይታሰቡበት፣ ሰዎች አገዛዙ አምኖ ለትግሉ ማዋጣት የሚገባውን ነገር ሲያዋጣል ለድል መምጣት ይችላል። ዜና መጽሔትና ቅድሜ የምትጠቅላልና ቀንድ ነጥብታት ዜና ክነዘኻኽረኩም
ህዝብ ትግራይ ኩሎም ዓቕምታቱ ክብተኑን ሓድነቱ ክልሕልሕን ውሽጣውን ግዳማውን ሓይልታት እናሰርሑ ከም ዝርከቡን ነዚ ንምብዳህ ሃበ ዝግበሩ ጻዕርታት ድማ 104.4 ሬድዮ ኤፍኤም መቐለ ከመ ሚድያ ሓያል ጻዕርታት ይገብር ከም ዘሎ ኣማኻሪ ፖለቲካዊ ጉዳያት ከንቲባ ከተማ መቐለን ኣካባቢ ቦርድ 104.4 ሬድዮ ኤፍኤም መቐለን ኣይተ ኣብርሃም ኣረ ሓቢሮም ኣብ ወረዳ ኢሮብ ዛጊድ ዝናብ ብዘይ ምዝናቡ ልዕሊ 62,000 እንስሳት ንፍጥረት ቀለብ ተቃሊዐን ኢሉ ኮሚቴ ቅድመ መጠንቀቕታ ወረዳ ኢሮብ ብዛዕባ ህለዋትን ህዝብን ሃገርን ዝግደስን ዝሓስብን ዜጋ ኣንጻር ስርዓት ብልጽግና ብሕብረት ክምክት ይግባ ኢሎም ፖለቲከኛ ኣይተ ልደቱ ኣያልዩ ካብ ዜናታት ወጻኢ ድማ ሕቡራት መንግስታት አሜሪካን ስዑድ ዓረብን ንሃገረ ወሽመጥ ዓረብ ዩራኒየም ከተዕቢ ዘኽእል ታሪኻዊ ስምምዕ ከም ዝተፈራረሙ ቢቢሲ ኣፍሊጡ ዜና መጽሔትና ብዚ ዛዚምና ምስ ዝተረፉ ምድለዋት ፈኖ 104.4 ሬድዮ ኤፍኤም መቐለ ሰናይ ጻንሒ ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት ዜና መጽሔት